جمهور تونس، وتويكا باش نحفلوها مع بعضنا. الناس الكل موجودين كما تشوفوا قدام ال gare de Lille باش لقينا ال car نتاع البرازيل. هذه ال car اللي يمشيو بها المنتخب تاع البرازيل من بعديك الاستاد. بالزهر انا متعدي مع اخواتنا التوانسه، المدينة نتاعهم نتاع ليل. وهذه السروله، هذه السروله، ياسر مزيانه السروله في ليل. كيما الناس الكل، مرحبا بكم في vlog جديد، واليوم باش نهزكم معايا الماتش تونس. تويك 5 نتاع الصباح باش نخرج، حضرت روحي باش نمشي نركب في ال car، باش نمشي توا ناخذ transport نتاعي وكل. ما عادش وقت، الدنيا ظلام، الدنيا برد برد. شو وقت يا جماعة؟ ما عادش وقت، ما عادش وقت. نجري وسيم، نجري وسيم. الدنيا مقلصة والله، ما نحكي لكمش البرا قداش الدنيا باردة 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 على الاخر. لازمني توا نخلط على ال train. كان تشوفوا الكراهب البرا كيفاش وكل، كيفاش الدنيا verglas الكل، كلها ثلج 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 يصب. هاي شوفوا معاي، شوفوا معايا كيفاش الكرهبة من الفوق تلق. شوفوا معايا الكرهبة هذايا كيفاه من الفوق. هذاك اللي تشوفوا فيه الابيض راهو الثلج، ثلج هذاك يا جماعة. شوفوا، شوفوا هذه، شوفوا هذه، أوه. وشوفوا هذه كلها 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 verglas، كلها verglas. واو. وغادي عادة في ليل يا جماعة، ما نحكي لكمش، غادي في ال nord في فرنسا الدنيا أبرد أبرد من هنا اللي في باريس. معناها تويكا البرد zéro، غاديكا moins un ولا moins deux ولا قداش. دير 3 دقايق وتويكا ندخلوا لل train تاعنا. نهي منهم والله عندي زوز اللي باش تتعدى فيهم ولا تعديت. مديت يدي في جيبي نلقى زوز كوارت عندي، مانيش عارف انا هي منهم. من هنا من ال train، منا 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 من هنا في ال trois. donc هذا اللي خارج تويك. ملي جري ملي جري ملي جري ملي جري. معناها في بالي باش يخرج في وقته ال train وكل شيء، donc تو باش يضرب لها 6 دقائق اخرين، 6 دقائق اخرين معناها باش يعاود يخرج. زهر مش عادي ولا زهر يا جماعة. في بالي باش نخرج في الوقت نتاعي الكل، ال car نتاعي 7، يعمل هكا train يعمل retard نص ساعة معناها وكل شيء. صدقوني وتر لي أعصابي، معناها كل خايف ما نخلطش على ال car، معناها كل شيء ترسي لي خاطر تخرج منظمة في وقتها ال car وكل. ال train عمل لي retard، ان شاء الله يا ربي نخلطوا احنا في الوقت وكل. donc توا جري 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 ما نحكي لكمش وكل. الله غالب، ديما في فرنسا معناها فما les retards هذوما يا جماعه، راهم بالحق مشكلة مشكلة على الاخر ال transport ولا معناها في فرنسا. يلا andiamo لل FlixBus. وصلنا يا جماعه، وصلنا للبيوس، الحمد لله يا ربي. Donc خلطنا معناها ça va، فما وقت معناها الكل. توا هاني في ثنية تقريب درج 5 دقائق ونكون بحذا معناها البيوس. ان شاء الله يا ربي ما نطلعش معناها retard، خاطر ساعات البيوس معناها تنجم تخرج قبل بدقيقتين بثلاثة، وكل دقيقة معناها توا بحسابها. donc توا الحمد لله وصلت من بعد ال retard هذاك 30 دقيقة. في بالي خرجت بكري باش نجم معناها نكون مرتاح، معناها حتى كي نمشي نكون مرتاح، mais على غالب ديما transport هكايا وكل. donc توا خنقصو الكياس. هذيا البلاصة اسمها Bercy. donc انا في Bercy توا باش نقصو الجنينة هذيا. كيما تشوفوا في الجنينة هذه باش نقصوها باش نمشيو غاديكا للمحطة متاع الكيران اللي باش نمشيو بها ليل، معناها باش ناخذوا البوس نتاعنا من غاديكا الكل. نحكي لكمش على البرد يا جماعة، moins un معناها باردة باردة باردة، اما اجواء محلاها على الاخر، vibes مزيانة كيما تشوفوا معناها في الجنينة هذيا. اوه لا برد ما لا برد. نعمل طلع الوقت نوع 43، ça va ça va. نخلتو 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 نخلتو. ما رجليش بيني نعفسو التبعة، شبيني من جري ما عادش في. أوف. ما عادش نجم نشد التليفون، صدقوني باردة على الاخر معناها. والحمد لله وصلت، الحمد لله. اهم خطوه. والله تفجعت يا جماعه، صدقوني كنت قاري حساب راسيلي نقص بي معناها ticket اخرى نتاع ال car aller-retour وكل ساعتك هيك. الحمد لله، الحمد لله سلكت. هاي ننطلقوا في الرحلة متاعنا باش نتبعوا اجواء المنتخب، إيه، المنتخب الوطني ضد البرازيل، وحنبعل المجبري ويمركي ويمركي حنبعل المجبري. اوه، زعما يعملها؟ هيا عاد اليوم نحبوا على الاقل بونتو مزيان هكا المنتخب ينورنا بعد التعب هذا الكل. من وين نقص يعني؟ هاي منا. اوه، ولا برد. الحمد لله يا جماعة، وصلت للمحطة متاع الحافلات، الحمد لله خلطت في الوقت متاعي الكل. donc ال car تخرج 7. ال car هذيا متجهة إلى أمستردام وباش تتعدى على ليل، donc أنا باش نهبط في مدينة ليل الكل كيما هي المحطة متاع بيرسي اللي تمشي منها لل Europe الكل. فما برشا محطات في فرنسا كيما هكا تلقى فيهم ال FlixBus وفما BlaBlaCar وفما شركات اخرين وكل شيء، donc اللي تنطلق منهم في الجولة نتاعك الاوروبيه. نحن اليوم باش نمشيو لمدينة ليل باش نمشيو نتفرجوا في ماتش المنتخب الوطني التونسي ضد المنتخب البرازيلي، الماتش الودي في ملعب Decathlon Arena. donc باش نتفرجوا في المباراة، باش نمشيو بال car نتاع كيما تشوفوا. الحمد لله يا رب وصلت في الوقت من بعد الحق ال retard اللي صار الكل. توا عامل جو على الاخر، انا ما نكذبش عليكم، عامل جو، فرحان على الاخر. انا وصلت في الوقت على خاطر كنت حاطط كيفاش باش نخلط الكل. donc باش نعمل جولة غادي في مدينة ليل باش نكتشفها الكل، ومن بعد باش نمشي للاستاد بكري، نمشي نشوف في البر الاستاد، نلقاش هكايا توانسة نعمل معاهم جو الكل. خليكم تتبعوا في الفيديو، ما تنساوش الاشتراك في القناة، كل like، اعملوا كل like وبارتاجيو الفيديو، وكل واحد تونسي يشجعني بال commentaire بالطبيعة الكل. يلا ننطلقوا. وهذايا ال car نتاعنا، هذايا ال car ال 1563 متجهة لامستردام، لكن باش تقف في ليل زاد. خلينا نمشي نعطيه توا ticket ونطلعوا في ال car نتاعنا. باش نوريه توا ticket، يعمل QR code يلقى اسمي ونطلعوا في ال car. هيا قريب نوصلوا، قريب نوصلوا. هيا donc normalement دخلنا الليل. حاول فرحها من الماكلة. ووصلنا لمدينة ليل، احنا تويكا في ال gare متاع ليل. وصلنا من بعد 3 سوايع في ال car، في ال bus. donc توا احنا في ال gare. تلاقيت مع توانسة في البوس، قاعدة نحكي وما نجمتش نصور على خاطر فما برشا ناس في البوس معناها وكل حدا باش نحكي وواحد ما نجمتش على راحتي. يا جماعة، لقينا ال car نتاع البرازيل، هذه ال car اللي باش يمشيو بها المنتخب تاع البرازيل من بعديك الاستاد. بالزهر انا متعدي مع اخواتنا التوانسة، يا اخي نلقى ال car هذايا، طلع هذا هو l'hôtel اللي مقيمين فيه معناها اللاعبين نتاع البرازيل. donc هذايا قاعدين توا كيما تشوفوا فما عباد غاديكا وكل، ناس قاعدين يستناو يخرج ال joueur، معناها صعيب برشا هو، لكن قاعدين يستناهم. بعديك كان يخرجوا جوارات ياخذوا تصاور معاهم، ياخذوا معناها signature وكل. donc كيما تشوفوا هذه هي ال car معناها. donc والناس قاعدة كيما تشوفوا فيها معناها قاعدة تستنى الناس. donc هذه هي، هذا هو l'hôtel معناها، وهذه هي ال car كيما تشوفوا. هذيك كنت البيت نتاعي حابب تمشي الفم راه 300. يا ما كتبش ربي. ما كتبش ربي، جيت حاجه. والله حلوة الوحدة نتاعها، واو. توا انا في المدينة العربية نتاع ليل، المدينة العربيه، وهذه قدامكم العجلة اللي تشوفوا فيها، هذه هي العجلة اللي تدور ال roue كما تشوفوا فيها. بالحق محلاها ال roue اللي في ليل، معناها هذه المدينة العربية نتاعهم. donc كيما تشوفوا، واو. خلينا نصور شويه. هذه هي المدينة العربية. اسمع، نعاود فيها المدينة العربي خاطر ما شو نقول لكم، مدينة سوريا معناها. donc هذه هي المدينة نتاعهم نتاع ليل، وهذه السرولة، هذه السرولة. أوه، ياسر مزيانة السرولة في ليل كيما تشوفوا فيها، مزيانه مزيانه على الاخر، حلوة حلوه. قاعدين توا قاعدين يحضروا النويل وكل، تشوفوا في l'ambiance معناها تحضيرات كلها تحضيرات نويل معناها. عجبتني على الاخر ال place هذيا في ليل، مزيانه على الاخر مع ال grande roue هذيا، بالحق مزيانه. فيها architecture حلوة حلوة البلاصة على الاخر. ذكرتني ال zone هذيا كيما نتاع بالحق بروكسل. بروكسل OK فيها style اخر هكايا، design اخر، infrastructure اخرى، mais نفسها داير هكايا بالضبط كيما تشوفوا، معناها فيها البني ونفس التصميم راهو، لكن الاخرى فيها اكثر doré، فيها حاجات مزيانه اكثر. اما محلاها كيفاش ال grande roue، كيفاش في الوسط قاعدين يحضروا بالطبيعة معناها النوال، ياسر عجبتني معناها مزيانه برشا. حسيتها كبلاد ليل فارغة جملة معناها par rapport باريس، كيما نعرفوا باريس خاطر هي العاصمة donc معبي على الاخر. ليل لا، تحس الناس نتاعها هما ال local معناها العباد d'origine اللي يعيشوا هنا، قليل برشا باش تلقى معناها عباد des étrangers. شوفوا قاعدين نستناو في الجوارات نتاع البرازيل، زعما نعملوها وناخذوا معاهم تصويره على خاطر تشوفوا الناس الكل هذوما يستناو في الجوارات كيفي انا توا. بالزهر لقيناها قاعد معناها نمشي في بالي باش نمشي لل centre نتاع ليل، نلقى ال car معناها نتاع جوارات البرازيل وكل شيء، خاطرهم في الاقامة هذيا. donc توا نستنى في الجوارات انا وصحابي معناها التوانسة باش نتصوروا. normalement خلينا نمشيو من غادي. شكون؟ شو بلاصة بحذاك؟ شكون؟ نجريو مع الناس. باش زعما نجمو نتصوروا معاهم ولا؟ شو بلاصة بحذاك؟ شو بلاصة بحذاك؟ Allez, هوني juste باش هوني juste باش تراهم، هوني juste باش تراهم. Après pour les photos, c'est un donc هنا باش نشوفوهم بركة معناها. هوني on va les voir. شنو بركة فارس؟ جمهور تونس وتويكا باش نحفلوها مع بعضنا، الناس الكل موجودين كما تشوفوا قدام الباب كبير باش نحفلوها توا وندخلوا.